انا امشي حوالي 120 130 وفاقد brake. زين ابو الوليد، هذا الحكي انت رايح لبغداد يعني؟ انا لبغداد رحت بالليل همينه. خوش، شنو السيارة؟ BMW مقفول الماكينة مالته. خوش، ايش قد سرعة تمشي؟ انا امشي حوالي 120 على طريق الغالبية و brake فاقده. هذا الحكي كله انت تدري brake ماكو تمشي 120 عادي؟ لا، انا شلون دريت brake ماكو؟ ثقلت فطسه بالشارع ومن ضربت brake عرفت brake بوش. خوش، زين الشارع شنو ما بي سيارات احد قدامك؟ في سيارات بس انا عندي رماش ثلجي، رمشه من بعيد هو عباله ابو التاهو باليوجن. ها. لا انا يعني اعرف السيطرات، ندل المواقع السيطرات وين، ندل الشارع حافظه وين رايح بغداد. وين رايح بغداد، انا ندل السيطرات وندل الطسات. عاشت ايدك والله. خليت السيارة تسرح، حليت البنزين. زين وبعدين؟ بعدين طبعا قلت لي على فد فيتر فتح كان. فيتر لو ابو اللفات؟ لا فيتر. خوش. ايه فكانت بيها منقصه كانت. شو منقصه يا الله؟ ها دهن brake. ايه نسال الفيتري على هيك موضوع. فخلينا له ما شاء الله كبسة واحدة BM تخيطت قطعت. هذا الحكي بالليل وين لقيت فيتر مفتح بالليل؟ لازم اكو خفر. لا تدري وين فيتر؟ اول ما تطلع شعب جوا الجسر وين سووا المنتزه الجديدة؟ على يدك اليمنى. ساعة بيش بالليل هذا الحكي الفيتر مفتح؟ ساعة حوالي وهوايش 8:30. 8:30 بالليل الفيتر مفتح وسوالك ال brake. لا مو انا عندي جماعة هناك، عندي جماعة وقالوا لي مفتح ويبقى خفارة. خفر هذا الفيتر. والله خفر يعني مثل تعرفه يعني؟ حق المعرفة هسه عندي طلع صداقة وياه. ها على الفيسبوك لو على تويتر؟ على الواتساب. هسه ايش عندك سيارة ما شاء الله؟ خير وبركة، كي 4000. كي 4000 لان هسه حولنا على الحمل. ها عافية، ايش تشتغل بيه؟ حديد ومن ما حد يبيع؟ لا هسه حديد ما صار 3 ايام ممنوع الحديد، بس احنا كنا ندب كلر كله 6 طن 5 طن خير وبركة من رب العالمين. النحاس شلونك بالنحاس؟ النحاس خبير مال النحاس. ما شاء الله، شو تحب تقول لمتابعينك على اعتبارك سايق BM بدون brake 120 باللوفه؟ انا انصح السواق جميع سواق العراق. اي عافية. من خالد السايق المضبوط. خالد BM. خبره. خالد BM مو يصحوا لك؟ خالد BM، خالد كاوسكي لان انا قضيت حياتي بالسيارات. ها سياراتك وكاوسكي لو بس الشفاف كاوسكي. انا اذا احكي لك اوقف عقلك للصبح الحكي ما يخلص. عافية. خالد BM. انصح السواق مال العراق. انصح السواق بالاخص هسه هذول السواق الجدد لا يتهورون بالشارع. مو يجي لازم ستيرن وغاز وبنزين وطاير. سيارة دا خبره هاي حديد. نار وحديد، يعني اذا اقل زلة تروح انت ذاك الصوب. فعليه قبل لا تحرك من البيت تفحص دهنك غازك بريكك. واذا بنزين ما يفحص عادي. ها؟ اذا بنزين ما لا فحص حتى البنزين. هلا عاد ما شاء الله يعني حكي كثير، سيارة يراد لها خيالها. عافية، هسه انت خيال لو سايق؟ السيارة انا من اصعد السيارة تبكي. تبكي السيارة. شنو تانكي البنزين مشقوق شنو؟ لا مو تانكي بنزين، لان تعرف خيال صعد راح يبكيها. انا بال BM امشي يعني ما ادري يعني بال BM امشي و brake. زين هسه انت كنت طالع بالكيه مالت بصاره، هسه نلقاها تبكي الدهن وتبكي الغاز؟ لا هسه حاليا مو الطريق قريب رايح بيها. ما بكت؟ لا لانه السيارة جبتها على راحتها تمشي. زين شو وقت تخلي السيارة تضحك؟ السيارة خليها تضحك بيوم اللي اغسلها يوم الجمعة، خفارتها من اغسلها وبدلني وشحمها ترتاح تضحك. عافية والله. ما اطلع طرق خارجية، بغداد، تكريت، كلار، بصره، من اود جماعة لاعبين. زين من تروح تودي للبصره لاعبين؟ كفر جلد 120 100 140 تودي لاعبين للبصره؟ شلون عاد منتخب شلون خاط عندك ما شاء الله. زين الملعب بالبصرة وين بيا منطقة؟ بالبصرة يعني هم جماعة تلقونه. اي ما يخالف من تروح يا منطقة الملعب؟ بمنطقة الحديدية. المنطقة الحديدية. مشاهدينا الكرام ما اقدر اكمل العد، راح انفجر من الضحك. وشكرا ابو الوليد ايها المشاهدين، وتابعونا يوميا على هذه الصفحة مع الحاج ابو عدنان. مشكور. السلام عليكم حبيبي.